الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قصة آدم عليه السلام قصة عظيمة، وهي من أعظم قصص القرآن الكريم، لذلك وردت في عدة مواضع منه ليؤخذ منها دروس وعبر. الدرس الأول أن الله خلقه وكرمه، خلقه بيده ونفخ فيه من روحه، وأسجد له ملائكته تكريما لا عبادة، وأسكنه وزوجه الجنة، وعلمه الأسماء كلها، فكان أول تكريم للبشرية وأول تكريم للإنسان هو العلم، فما أعظم العلم. أما الدرس الثاني فهو أن الكبر أصل البلاء. أمر الله الملائكة أن تسجد لآدم، فسجدوا جميعا إلا إبليس، كان من الكافرين، كان من الخاسرين، كان من المحرومين، فلعنه الله وطرده من رحمته. فسبحان الله، لنعلم ولتعلم البشرية أن الكبر يهدم العمل. الدرس الثالث الجنة والابتلاءات. الله أسكن آدم وزوجه الجنة، وأباح لهما الأكل من كل شيء إلا من شجرة واحدة، ليعلم الناس أن الطاعة ميزان الحرية، وأن الابتلاءات سنة حتى في الجنة. الدرس الرابع الزلة باب التوبة. وسوس الشيطان لآدم، والوسوسة هذه هي قديمة عند الشيطان، لأنه لا يأتي إلا من طريقها، لأنه جاء إلى آدم عليه السلام ولم يقل أدلك على المعصية، لكنه قال هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. إذن التوبة، تاب آدم ولم يصر فنجا، وهلك الشيطان، فباب الرحمة وباب التوبة واسع. أما الدرس الخامس وهو الهبوط سبب للتكريم ولم يكن سببا للانتقام. هبط آدم عليه السلام إلى الأرض ليكون خليفة، حتى يحيي الأرض خلافة وتعميرا وعلما وصبرا ودعوة. هذه هي كانت قصة آدم عليه السلام باختصار. أسأل الله يجعلنا وإياكم ممن يتعلم من دروس الأنبياء، فهم خير من يقتدى به. أقول ما تسمعون، وصلى الله وسلم على رسوله.